رضي الله
وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارض عنا معهم، اللهم ارض عنا معهم برحمتك وودك يا أرحم الراحمين بلا الأرض العظيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم اغفر الكفرة الملحدين، اللهم يا رب العالمين، اللهم اغفر الكفرة والملحدين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أبطل مكر أعداء الإسلام، اللهم أبطل خطط أعداء الإسلام التي يكيدون بها الإسلام يا قوي يا متين يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، اللهم ضاعف حسناتهم وتجاوز عن سيئاتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارض عنا بهذه الساعة رضا لا تسخط علينا بعده أبدا يا رب العالمين. اللهم أعنا أن يتخبطنا الشيطان عند الموت، اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اقض الدين عن المدينين من المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعذنا واعذ ذرياتنا من ابليس وذريته وشياطينه واوليائه يا رب العالمين واتباعه، انك على كل شيء قدير. اللهم اعذنا من شياطين الانس وشياطين الجن، اللهم اعذنا من شرور انفسنا، اللهم اعذنا من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا يا ذا الجلال والاكرام. اللهم انا نسالك ان تنصر دينك وكتابك وسنه نبيك يا رب العالمين في كل زمان وفي كل مكان. اللهم اذل البدع، اللهم اذل البدع واقمع البدع واذل البدع التي تضاد ما جاء به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اذل البدع الى يوم الدين يا رب العالمين يا ذا الجلال والاكرام. انت القاهر فوق عبادك، انت الله لا اله الا انت، كلمتك العليا وكلمه الذين كفروا السفلى. اللهم احفظ بلادنا من كل شر ومكروه، اللهم احفظ بلادنا من كل شر ومكروه، اللهم احفظ بلادنا، اللهم احفظ حدودنا، اللهم احفظ حدودنا يا رب العالمين، انك على كل شيء قدير. اللهم وفق عبدك خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، اللهم وفقه لهداه واجعل عمله في رضاك يا رب العالمين، واعنه على كل خير انك على كل شيء قدير. اللهم وفق ولي عهده لما تحب وترضى، اللهم اعنه على كل خير، اللهم ارزقهما البطانه الصالحه النافعه التي تدلهم على كل خير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم انا نسالك يا ذا الجلال والاكرام، اللهم انا نسالك ان توفقنا لما تحب وترضى. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا للصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
السلام عليكم